مرحبا فيكم من تركيا اسطنبول. احنا هلا بساحة السلطان أحمد، ما تشوفوا في ورانا مسجد آيا صوفيا، ومن الجهة الثانية في مسجد السلطان أحمد. عم نعمل لكم هذا الفيديو لحتى نشارككم أهم الحلويات اللي حنجربها خلال زيارتنا لتركيا اسطنبول، الزيارة الرمضانية. طبعا تركيا المعروف بحلويات اللذيذة ومطبخها المميز بشكل عام. تفضلوا معنا لحتى نشارككم أهم الحلويات اللي حنجربها خلال زيارتنا. وحنبلش جولتنا بأول يوم مع حافظ مصطفى الرقم واحد باسطنبول وبتركيا بشكل عام، واللي عنده كل الحلويات التركية تقريبا وحتى حلويات أجنبية. اليوم حنكون بفرع بايزيد وحنزور هذا المحل كتير خلال زيارتنا لاسطنبول. هذا الفرع وفروع تانية حنزورها. حافظ مصطفى بما أنه هو الرقم واحد وعنده كتير إشياء، بما أنه رمضان وفي حلو رمضاني بتركيا يسمى جولاتش حنجربه. ما بعرف شو هو أنا، بس هو أهم مكوناته الحليب والمي ورد وعجين معين، وبتزين برمان وبمكسرات. حنجربه، وهيدا حلو رمضاني ما بيتقدم تقريبا غير بشهر رمضان. نقبل انه يكون طيب. بالنسبة للطعمة منا زيادة، منا من الافضل، ما كتير عجبني بصراحة. بنحط له علامة 5/10. بحسه اوفر ريتد منه هالشي هالقد طيب، مع انه عند حافظ مصطفى يعني مطلوب يكون الافضل من غير محلات، بس ما كان زيادة. حنجرب الكنافة، كنافة التركية المعروفة عند حافظ مصطفى بتكون طيبة بالعادة، بس بفرع تقسيم بتكون عادة أطيب. حنشوف هالمرة باينة طيبة وبتشهي، وأنا برأيي إنه الكنافة أفضل حلو تركي بالنسبة لي هو الكنافة. وفعلا كانت منيحة، بس ممكن تكون أفضل بالنسبة لحافظ مصطفى، لأنه حافظ مصطفى الرقم واحد فمفترض تكون أفضل. حنشوف بفرع تقسيم إذا حتكون الأفضل، مركي بنجرب بفرع تقسيم. بس هذا فرع بايزيد أيضا فرع جيد، ونشرب طبعا فنجان شاي. بحط لها 8/10 هالمرة. تاني يوم طبعا جربنا فيانا كافيسي، هيدا بكاراكوي. جربنا من عنده سيباستيان تشيز كيك المشهورة بهذا المكان حد برج جلطة. سيباستيان تشيز كيك طبعا اللي هي تشيز كيك معمولة بطريقة معينة مختلفة شوي عن تشيز كيك اللي بنعرفها. هيدي الشوكولا اللي عوجها، ومشهورة كتير كتير باسطنبول. حنجربها لأول مرة، أنا ما مجربها قبل. طعمتها جيدة، بس ممكن تكون أفضل، بس هي كطعمة جيدة، بس ممكن تكون كمان شوي اوفر ريتد، لأنه بتعطي نعطى أهمية كبيرة. هيدي هي من جوا ومنها هالقد مميزة. 8/10 كمان. باليوم الثالث آسي كنافيلري بمنطقة كاديكوي، اللي عنده كنافة هاتاي اللي هي كنافة أنطاليا المختلفة شوي عن الكنافة التركية الطبيعية، واللي كنا مجربينها قبل. فعلا أطيب من حتى الكنافة العادية اللي جربناها عند حافظ مصطفى. هذه الكنافة التركية حنشوف هالمرة فعلا غير شكل. طلبنا الكمية 1.5، مش الكمية لشخص واحد، يعني كأنه الكمية الكبيرة. وفعلا كانت طعمتها ممتازة جدا، أفضل من تاعت حافظ مصطفى حتى. هيدي الكنافة هاتاي أو أنطاليا اللي هو آسي، محل أصله بأنطاليا وفرع الأول بأنطاليا. فعلا ممتازة، 9/10، رائعة جدا. باليوم الرابع اتجهنا للتقسيم تحديدا لشارع الاستقلال، وجربنا البروفيترول مع محل شهير بهالشي، انجي بروفيترول. عنده بروفيترول طبعا اللي ما بيعرفها هي مثل عجينة الإكلير وعوجها شوكولا قريبة للإكلير بهذا الشكل مثل ما بتشوفوا قدامكم. وحنشوف إذا طعمتها جيدة. هيدا المحل شهير جدا، بس عنده تقريبا بروفيترول أو مختص بالبروفيترول، عنده أشياء تانية، بس هيدي الرئيسية عنده، المحل على اسمه. وفعلا كانت ممتازة ورائعة، لدرجة إنه طلبت صحن تاني بعد ما خلصت هيدا، وبحط لها كمان 9/10، تجربة ممتازة. اليوم الخامس رحنا على منطقة أورتاكوي واتجهنا عند مادو اللي عنده كتير فروع بمختلف مناطق اسطنبول. جربنا من عنده كازان ديبي، أكلت حلو كمان تركية مثل رز بحليب وعوجو كراميل، وطبعا زينة بالمكسرات والفستق، وكانت جيدة. 7.5/10، منا رائعة بس جيدة، تجربة جيدة، أول مرة كمان بجربها. طعمتها منيحة وبحط لها 7.5/10. وجربنا شغلة تانية من هذا المحل، ما اكتفينا بشغلة وحدة اللي هي الوافل، شوكليت وافل، تربل شوكليت وافل مع بنانا، وكانت فعلا جيدة، أحسن من الكازان ديبي. هذا المحل مادو بحس إنه الحلو الأجنبي عنده أحسن من الحلو التركي، مع إنه هو محل تركي بس مختص أكتر يمكن بالحلو الأجنبي. الحلو التركي أفضل، جربه حافظ مصطفى، وهيدي المحلات أحسن من مادو. بس بالوافل مادو مميز، بحط لها 8.5/10 للوافل. وبشكل عام كانت تجربة جيدة جدا. باليوم الخامس رجعنا على نفس المكان اللي رحنا فيه باليوم الأول، اللي هو حافظ مصطفى بايزيد. جربنا الكدايف اللي هي مثل البقلاوة، منا قطايف. كدايف يمكن تكون قريبة من كلمة قطايف، منا قطايف، هذه هي مثل البقلاوة معمولة بشكل معين. جربناها، أنا جربتها لأول مرة، وكانت طعمتها جيدة، بس كمان منا ممتازة، يعني البقلاوة أطيب. بحط لها علامة
7.5/10. هي بقلبها مثل الفستق، قريبة للبقلاوة. وجربنا كمان تافوك كوكسو اللي هي مثل الكازاندبيل اللي جربناها قبل بيوم من عند مادو، بس الغريب انه فيها دجاج، هو بيكون مطحون بقلبها فما مبين، بس فيها دجاج. غريب انه يكون اكلت حلو فيها دجاج، مش حتى الطعمة ما مبينة طعمة الدجاج، ما بعرف ليه بيحطوا بقلبها دجاج. اطيب شوي من الكازاندبي من عند مادو، بحط لها علامة 8/10، مع انه اكلة غريبة فيها دجاج مطحون وحليب ومثل تقريبا الكازاندبي بس فيها دجاج. 8/10 علامة جيدة بالنسبة لها. باليوم اللي بعده رحنا عند حافظ مصطفى كمان بس فرع سيركجي. طلبت شوكليت ستروبري كيك مثل ما عم تشوفوا. كان في كيك تاني شوكليت كان بدي جربه بس قال لي انه مش موجود. جربت هيدا. انا ما كتير مجرب قبل الكيكات عند حافظ مصطفى الحلو الاجنبي بهيدا الشكل، حنشوف اذا طيب. وعلى ستروبري اللي منا المفضلة عندي، بس فعلا كانت طيبة وممتازة، حتى احسن من الحلويات التركية اللي جربتها. وحافظ مصطفى بعد ما كانت أول تجربتين مش زيادة بفرع بيازيد، كانت تجربة فعلا ممتازة هالمرة. بحط لها علامة 8.5/10. فعلا من أطيب الكيكس اللي أنا اليوم بحياتي. شوفوا من جوا وكبيرة حجمها ممتاز، تجربة جيدة جدا. واليوم اللي بعده اتجهنا على حافظ مصطفى كمان بس فرع تقسيم. في كذا فرع بتقسيم، هذا اللي مباشرة على ميدان تقسيم. جربنا شوكولات كنافة. كان بدي اجرب الكنافة العادية لانه كانت مميزة عنده، بس جربت شوكولات كنافة واللي هو فعلا كان مميز. قبل بالكنافة العادية كانت ممتازة عنده، هون هو عم بيقدمها مع القطر وعم بيحط عليها، عم بيرش عليها فستق مطحون. حنشوف اذا فعلا فرع تقسيم مميز عن الفروع التانية مثل ما انا كنت حاسس، بس كنا عم نروح بوقت مأخر على فروع تانية لحافظ مصطفى وما عم بيكون موجود شوكولات كنافة. جربنا هالمرة نروح أبكر وكانت موجودة، فاستغلينا انه موجودة شوكولات كنافة وجربناها من عند فرع تقسيم، وكانت فعلا كتير ممتازة. فعلا بيبقى فرع تقسيم احسن من الفروع بيازيد وسيركجي، ونحط لها 9/10. رائعة جدا. باليوم اللي بعده اتجهنا لحافظ مصطفى كمان هالمرة فرع بيازيد. هيدي تالت زيارة لنا لهالفرع. وطلبت شغلة كمان أول مرة بجربها اللي هي كيك على بقلاوة، فستق وبقلاوة، اسمها باكلافا بيستاشيو كيك. حنجربها، هي غريبة وفعلا كانت طعمتها كتير ممتازة، أحسن من المتوقع. غريبة ممكن تكون كيك مع بقلاوة، وهيدي هي البقلاوة باللي بقلبها. طعمة الكيك رائعة وطعمة البقلاوة اللي جوا كمان رائعة. فعلا كانت تجربة كتير ممتازة. أول تجربتين لفرع بيازيد هالسفرة ما كانت أقل شوي من المتوقع، بس كانت هيدي الكيك هالمرة ممتازة وبحط لها 9/10. باليوم اللي بعده اتجهنا عند كاراكوي جول اوغلو، اللي بينقال انه هيدا عنده احسن بقلاوة بكل تركيا. انا ما مجربه قبل، مجرب حافظ مصطفى للبقلاوة، بجرب محل تاني اسمه فاروق جول اوغلو، بس هيدا غير. هيدا كاراكوي جول اوغلو. هيدي هي البقلاوة. طلبنا بقلاوة مشكلة، جيت 6 قطع وزدنا قطعة على شوكولا. بقلاوة على شوكولا يعني صار عنا 7 قطع مشكلة. حنجرب البقلاوة اذا فعلا هي الافضل. اول تجربة، اول قطعة هي بقلاوة على فستق عادي. هن كلهم على فستق، ما بعرف كل فرق بيناتهم، بس كلهم كانوا طيبين وممتازين. حتى البقلاوة اللي على شوكولا كانت كمان رائعة. وفعلا ما بعرف إذا الأفضل، بس حتى يمكن يكون أفضل من حافظ مصطفى بالبقلاوة بالتحديد. هذا المحل كاراكوي جول أوغلو، يمكن الشيء اللي ما حبيته بهذا المحل إنه سيلف سيرفيس وعجقة كتير. كنت بفضل يكون سيرفيس على الطاولة عادي، بس فعلا قد ما إنه محل مشهور عنده كذا طابق ومفول تقريبا، بحط له البقلاوة 9/10. كانت فعلا رائعة ومن أطيب البقلاوة التركية اللي ضايقة إذا ما كانت الأفضل. جربنا 7 أنواع كلهم كانوا ممتازين، يعني فعلا تجربة رائعة وبنصح كتير بهذا المكان للبقلاوة بالتحديد. باليوم الأخير عدنا الكنافة اللي أكلناها أول مرة بحافظ مصطفى بيازيد، بس هالمرة بفرع سيركجي اللي جربنا من عنده قبل. كمان زرناه قبل وجربنا من عنده شوكليت ستروبري كيك. هون انا عم حط القطر والزينه لانه ما حط لنا اياه هو مثل فرع تقسيم اللي فعلا كان اميز. هو الوحيد اللي حط لنا اياها القطر والزينه. وحنرجع نعيد الكنافه لانه فعلا اللي بده يروح على اسطنبول كل هالفتره بده يجرب الكنافه كذا مره، او بده يعيد الكنافه كذا مره لانه فعلا رائعه. اول مره بحافظ مصطفى بيزيد كانت اقل شوي من المتوقع، هالمره كانت افضل. بحط لها هالمره 8.5/10. اول مره بفرع بيزيد حط لها 8/10. وهيدا كان اخر يوم واخر تجربه حلو لإلنا. شكرا اسطنبول، شكرا تركيا على هالتجربة الممتازة للحلويات. وفعلا المطبخ التركي والحلويات التركية بيضلوا الرقم 1 عندي. شكرا لكم على المشاهدة، بتمنى أن تكونوا استمتعتوا. إلى اللقاء بتجارب أخرى وزيارات أخرى.